السلام. هذا العريس اللي تحتفل بيه اليوم الزفه مالته، فجينا عليه سالنا وين محل حساني، دخنا وصلنا، قالوا واحد بلد وتريد اليوم نشوف علاقته بيت بيت. الله نعيم حبيبي. الله عليك، ان شاء الله ما قصرت. الله عليك، ايش قد حساب هسه؟ والله. احنا صار من متى جينا عليك. صحيح والله، مو سوى 50 75. متابعينا يعني ما يستاهلون. لا لا. يعني العالم راح تشوفك وتتابعك وانت تسوي خصم. والله. واحنا جينا عليك. كيف؟ على 75. والله ما تقصر، كفو منا. متابعينا الغوالي، تحياتي لكم اينما كنتم، اخوكم دائما توفيق عالم الفن. افتهمت القصه، هي القصة كلش واضحه، يعني تحكي عن شخص مبدع في اعماله، يعني هو مبدع، جينا عليه وما قصر ويا العريس ورتب ترتيب عام، يعني مساجات وترتيبات وترتيب بسمات وما قصر. اريد من عندكم هذا المقطع تشوفونه لاعلى مشاهدات، عم نوصل لكم كل ما هو جديد ان شاء الله، وانتظرونا بحلقة جديدة. حياكم.